بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وهذه سلسلة من سلسلة عروة الوثقى عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من مات وهو يدعو من دون الله ندا دخل النار. أحبتي في الله، رسول ربي صلى الله عليه وسلم أكد أن حديث كان كيست نمني دؤه حال إني ربي ملي وان برا وامتون وان برا قبرون نمني دؤه إبد سينا أجل. وفي قوله يدعو من دون الله ندا جتو كيسا دعائين كن غسلامة تكو دعاء عبادات تكو أمو دعاء مسألات. دعائين ساكن سواء كان دعاء عبادة مثل الصلاة والصوم أكا صوما أكا صلاة عبادة غرتني كان عبادة ربي في ملي نما براتي في انتاني تنا يوكن ربي ملي نما براتي في قرطاتي. هذه عبادة شرك دعاية غرتي شركيتي تنا غرتي تخرج صاحبه من الملة. نما دعاية تنان دابت نما عبادة ربي ملي وان براتي قد إسلام مرة بافتي ملة الرئيس بافتي كفري قدو التي تخرجه من الملة كفري إسلام مرة إسبافت وعاذنا الله من ذلك. إني لما فا دعائين سن دعائي مسألاتاتو كان يقول لشخص اسكني ماء أو ما شابه ذلك. يوكا دعائين سن دعائي مسألة يوتات كأكا نمني تكو نما تكو نجدو بشان أباسي وانا كنا ناقول ملك أنا كني يوجد مما يقدر عليه المخلوق وان نمني مخلوقة هيرتي دنديتي كبو يوتاتي فهذا ليس بشرك كن شركي متي. وان من دنده كيست نما غرغر صفچون نما كدچون نما وامچون شركي هنقبو كون غرتني شركي متي. يو امو اسكيس تفصيل جرى جنة يو دعائن اساكن مما لا يقدر عليه مخلوق وان من غرتي مخلوقا الرتين دندن يوتاتي akka waan inni harkaan qabne naa kenni jechuu ilma naa kenni jechuu fayyaa na fayyisi jechuuni makluuqa waan inni irratti dandeettii hin qabne isa gaafachuu yoo taate fahaada shirkun akbaru mukhrijun anil milla. kuni shirkii guddaadha. du'aayin masalaallee yoo kan haddi isiitii ol taatu taate islaamummarraa saahiba isii baafti. kanaafuu rabbiin kenna وانا قرتني شركي جالا اني جبو تكالين هنجرتو. ربي ورى توحيد حقاقه شرك الراقل كلاه اسلام مرت جراته اسلام مرت دوئي اسلام مرت كافة مرب نمراها تاسسو. درسي كينا راكنان قولمنا هنگا لقاء براتي ولد بنت وبالله التوفيق. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.